نبي نسمع شعر أنا أقصد بندر بن فياض. أبشر. يقول أزعل على حالي إذا قلت بنساك، أزعل على حالي إذا قلت بنساك، وصير ضدي وانصفك وانت سالي، حالة غريبة عشتها بس لرضاك، يهون ظلمي وانسهز جرالي. شفت إش كثر الحب يدمح خطاياك، شفت إش كثر الحب خلاك غالي، والأغرب إني لا من اشتقت نرجعك دون تعنالي دون عنالك، وانت دون تعنالي غمض عيوني ويقبل محياك وهيم بك ما كنا كلا قبالي، واحكي معك وعاتبك واتغناك بحل القوافي والبيوت الجزالي، وتقولي لي وفيت واقول وش جاك، او كنت وصفك شي فوق الخيال، او كنت والله صعب اوصف حلاياك، لانك مزيج من الدلع والجمال، ولانك خرافي حيل، وابسط مزاياك لسلهمت عينك، واذا خسر مالي يا ويل حالي، لا تثقلت بخطاك وذبح قلبي كني اصلاها صالي، ما فادني ابكبك وما فادني افداك وما فادني قولة اخو العيالي، واكبر مصيبه يوم افتح والقاك ويغيب طيفك، واذكر اللي مضالي يومك معي ويسراي شابك بيمناك، ويومك تقول البعد فوق احتمالي، وايه يهكر انك قلب دنياها بلياك، استغفر الله كلمتك ما تقالي، واللي ذبحني بين ذياها وذياك، بين افراق وبين حب ووصالي، وكانك هجرت لي على الناس بداك، ابشر بهجرك دون حل وجدالي، وكانك تبيني لو ظروفك تحداك، خذ العهد مني وعهدي شمالي، عهد على حالي الى الموت منساك، وعيش حبك ما محت الليالي. يا سلام، صح صح، تبدان حسبي الله ونعم الوكيل فيكم الشعراء انت والله.